السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي المتابعين عاملين ايه؟ النهاردة كان عندي عزومة كبيرة. شفتوا المواعين عاملة ازاي؟ بصراحة كانت هتقطم وسطي النهاردة لولا غسالة الأطباق. بصراحة ريحتني جدا. أنا قعدت أفضي طبعا زي ما انتم شايفين، لابسة الجوانتي وعمالة بنزل بقى ايه بواقي الأكل من الأطباق ومن الكوبايات زي ما انتم شايفين كده. طبعا اي فضلات رز طعام اي حاجه بنزلها بقى في الباسكت وكده، وبخلص بقى كله وبنضف كده زي ما انتوا شايفين. بنزل كله وبعدين بفتح التلاجة علشان ارص الاطباق. انا رصيت في الاول غلط على فكره، اتوترت ونسيت وكده. المفروض اللي فوق ده هو الكوبايات الازاز والحاجات الخفيفه زي الكنكه والحاجات اللي انتوا شايفينها والمجات وكده. بس انا اتلخبطت وابتديت تشوفوا هنا بقيت احط الاطباق، والمفروض الاطباق ما تتحطش فوق، الاطباق مكانها تحت. انا هشيل برضو في الفيديو الاطباق من فوق واحطها تحت، لان كان اوقات كتير بنتي هي اللي بترص وكده فانا اتلخبطت. ماشي زي ما انتوا شايفين كده، انا نزلت الاطباق تحت خلاص، وابتديت ارص الكوبايات زي ما انتم شايفين. انا كده برص في الكوبايات من فوق. طبعا عزومة قطمت ظهري وكنت خلاص مش قادرة بقى اتحمل، والمواعين كانت كتيرة بجد. فبصراحة الله يبارك لها، يعني انا بعد ما بخلص بحتف لها بوسة. بصراحة ما كنتش اعرف ان انا يعني هحبها كده، ما كنتش مقتنعة بيها، وكنت اقعد اقول ايه اللي هيخليني اقف بقى على الحوض ان انا انضف الاطباق؟ طب ما اغسلهم وخلاص وكده يعني. بس هي ليها ميزات كتيرة جدا، انها بتعقم كمان ونضيفة. شوفوا هنا انا غسلت كل الكمية اللي فوق الغسالة. هنزل تحت وهبتدي ارص. انا كده نزلت تحت، انا رصيت الكوبايات فوق زي ما انتم شايفين، الازاز والمجات. هنا بقى جريت الرف كده. ماشي، هو طالع لبره بس هو مش واضح في الفيديو. انا طلعته بره وقعدت ارص في الاطباق زي ما انتم شايفين اهو. حتى البلاستيكات واي حاجه بحطها طبعا بلاش العلب. شفتوا العلب البلاستيك مثلا، علب الحلاوه الطحينيه والحاجات اللي هي البلاستيك بتاعها الخفيف ده، لا هتسيح، لان كميه السخونه والحراره في الغساله قويه جدا. فالبلاستيكات لو عندك بلاستيكات نوعها نضيف وحلو دخليها وانت مش خايفه. البايركس الالومنيا ما بدخلوش خالص، ما بحبش الالومنيا ادخله لان اللون بيتغير. طبعا بايركس، جرانيت، الاطباق الازاز، الحاجات كده اللي ما بتتاثرش بالسخونه دخليها وانت مطمنه. هنا ده نص اهو الكوبايات انا حطيتهم. ماشي. مبشره البصل حطيتها برضو. بصوا اي حاجه خلاص، انا نضفت الحوض وطلعت منه كل المواعين. دي كنكه مثلا بتاعت شاي بلبن او قهوه، زي اي استخدام يعني، بحط فيها اي حاجه انا عايزاه. الاطباق دي تحت في الرف اللي تحت مش اللي فوق. اللي فوق كوبايات زي ما انتم شايفين كده. كتري، حطي كتير، بتاخد كمية كبيرة جدا. ولو تعرفوا هتستغربوا اني انا مش بستخدم المكعب بتاع الصابون الخاص بيها لوحده. لا انا يعني ما اقصدش لوحده، لا ما بستخدمش مكعب الصابون كله. اقصد انا بستخدمه نصه، بقسمه كده بالسكينة نص، اكسره كده نص. شفتوا المواعين دي كلها بستخدم معاها نص مكعب الصابون اللي هو اللي فوق اللي انتوا شايفين. طبعا منتجات فانيش احسن وانضف حاجة. بس انا على اخر مرة يعني جوزي لما نزل ما جابليش فانيش، صابون فانيش، جاب حاجة تانية. قلت له انا هخلصه بس هرجع لفانيش. الملمع فانيش، والمفروض كل حاجة تخصها. طبعا بنحط لها محلول ملح كل فترة، اعتقد كل 6 شهور. حطيت لها لسه مرة واحدة، لسه ما حطيتش تاني. الملمع هتشوفوني وانا بحطه برضو. ده دلوقتي ده اللي هي الشبكة اللي هي بتعلق فيها المعالق والشوك. زي ما انتوا شايفين انا ماسكة المعالق كده، برص المعالق. شوفوا يعني اي حاجة بشوفها اهو بحطها، ما بتأثرش، ما بيحصلش فيها اي حاجة. المبشرة بتاعت القطاعة دي بتاعت البطاطس حطيتها. يعني اي حاجه في الحوض. شوفوا كنت بفضي الحوض، اهم حاجه انضف بواقي الطعام اللي فيه في الاطباق والحاجات دي عشان ما تسدليش الغساله وادخل في مشاكل. السكاكين دي انا حطيتها بس وقعت تحت، طبعا هضطر انزل واجيبها. وقعت في الرف اللي تحت اهو. انا كده جبتها وطلعت تاني فوق. ماشي اهو من السكينتين دول وحطيتهم. سكاكين تحطي، ده تحطي اي حاجه كل ما تتخيليه حطي، ما عدا البلاستيكات والحاجات اللي نوعها ضعيفة جدا، مش هتستحمل السخونة. زي ما احنا شايفين كده. انا ادي كبشة كمان حطيتها، مغرفة، اي حاجة قدامك هتحطيها، مج
حطيته طبعا كل ده للي فوق، الحاجات اللي هي اللي فوق. يا جماعة غسالة الاطباق فيها ميزة حلوة قوي. هي فيها مروحتين، فيها موتورين يعني فوق وتحت. فتحت بتدفع المية لفوق، واللي فوق بتنزل المية لتحت. وشفشق الخلاط حطي، يلا كله حطي. طبعا الغطا انا بحطه فوق عشان ما يتوهش في الحاجة تحت. والشفشق انا حطيته غلط، ده غلط، انا حطاه كده فوق. المية هتنزل جواه لو اتغسلت. هاجي بعد كده لما تفصل الغسالة هفتح الاقي المية كلها متعبية فيه. فالصح اني اقلبه زي ما انتوا شايفين. انا كده قلبت شفشق الخلاط. اوكي زي ما انتوا شايفين كده. خلاص. طبعا عندي ترمس شاي برضو اهو، غسلته ونضفته يعني رميت اللي جواه، شطفته كده شطوه عاديه. وهحطه برضو المفروض ان انا اقلبه. المفروض هيتقلب، ايوه بالظبط كده انا قلبته. الصح ان انت تقلبي الحاجه كده من تحت علشان الميه ما تدخلش جواها. خلاص. وكده زي ما انتوا شايفين انا رصيت الشوك والمعالق، ده الرص الاخير. حطيت كل الكوبايات والكاسات اللي كنت بستخدمها. الحاجات دي كلها مش نضيفه لسه ما اتغسلتش، هنشوفها مع بعض لما هتطلع من الغساله مغسوله. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، يعني هتحسي انها ايدك ورجلك بجد، يعني بجد. ما حسيتش بتعب، ما حسيتش بارهاق. كفايه ارهاق الطبيخ والمواعين، اللي اقصد الطبيخ والاكلات اللي عملتيها في العزومه. انك انت تبقي واقفه وتعبانه وفي الاخر تيجي حاجه في الاخر تريحك. بالنسبه للمواعين هنا بنحط الصابون ده الملمع اللي انا مسكته في الاول، ودي مكعبات الصابون. زي ما انتم شايفين باخد المكعب كده بقسمه نصين، ما باخدوش كله يا جماعة. يعني الغسالة بتوفر كتير. في اللي بيقول لي بتستخدم صابون كتير وكده. لا لا، ما بتستخدمش صابون كتير ولا كهرباء كتير ولا مية كتير. انت ممكن تستخدمي المية، شوفوا نص المكعب. انت ممكن تستخدمي مية باليدوي كده وانت بتغسلي اكتر من الغسالة، هي بتاخد اللي هي عايزاه وبتفصل. انا كده بقفل الباب مرتين اتفتح مني، لان لازم تشديه شده قويه لتحت على النص المكعب الصابون. الملمع بقى، الملمع لما بلاقي الكوبايات ابتدت ما تبقاش متلمعه، لازم خلاص يبقى كده الملمع بتاعها خلص. الملمع ده الازازه الواحده ايه، انا المفروض بفضي لحد ما الملمع يبقلل. عارفين يعني ايه بقلل؟ يطلع رغاوي. مجرد ما خلاص اعرف ان المكان بتاع الملمع الملمع فاض فيه وفار كده ونزل منه، خلاص كده اوكي تمام. انا كده ماشيه صح، والغساله بتاعتي خدت الملمع بتاعها. مش كل غسله بحط الملمع يا جماعه. الملمع ومحلول الملح بس للضروره، لما تحسي ان الغساله ابتدت تتغير في الغسيل. شوفوا خلاص كده انا قفلت الملمع للاخر، اتملت للاخر. اهم حاجة تكون للاخر. خلاص. وبعد كده اقفل، المفروض اطمن ان الغسالة قفلت قوي. ماشي. بشغلها بقى، في ناس تشغلها على نص ساعة، في ناس تشغلها على ساعة، على حسب. انا مبرمجاها كده وخلاص. انا بدوس كده يا جماعة. هي مش حديثة، الغسالة مش حديثة، هي جايالي كده يعني مش جديدة. وانا برمجت نفسي عليها والحمد لله ماشية زي الفل وجميل. هنا بقى خلاص الحاجات الكبيرة بقى اللي ما فيش مكان ليها، زي الحلل والحافظات الطعام وكده، باخدها على ايدي بقى. مش هتفرق بقى، خلاص بقى. احنا كده اهم حاجه. شفتوا الحوض فضي والدنيا راقت وحلوت كده، الغساله شغاله جنبي وانا ماسكه بقى البوتاجاز بغسله، وماسكه الحوض بغسله، وبغسل الحاجات الكبيره اللي موجوده فيه. انا مش عايزه اطول عليكم عشان ما تملوش مني وتزهقوا مني. بس انا والله بحبكم فعلا يلي ما شفتكوش، ونفسي اقعد معاكم اطول فتره ممكنه. و... واحنا بنتسلى مع بعض كده في الحاجات اللي بتفرحني، ولازم اعرفكم هي ايه. والحاجات برضو اللي التعليقات اللي بتكتبوها لي انا بعمل بيها، وبفرح جدا بالتعليقات والنقد وكل حاجة، واحنا بنتعلم من بعض. خلاص انا كده المفروض اني انا خلصت وفرحت جدا جدا جدا. ما تنسوش بقى الاشتراك في قناتي يوميات لؤلؤ بالسعودية. وبرضه بحبكم يلي ما شفتكوش. ما تنسونيش في الاشتراك والتعليق لو في اي حاجة او في اي سلبيات او ايجابيات، انا بتقبلها جدا، لان انتوا حبايبي واصدقائي
وعمري ما شفت منكم اي حاجه وحشه او اي كومنت زعلني وكده. بصوا انا لحد دلوقتي اهو بخلص، انا مش قادره اقول لكم يعني ما حسيتش بحاجه يعني كون ان انا احط الحاجه كلها في الغساله دي، يعني عندي رحمة. بصوا فاضل 52 كده خلاص، يعني قربت تفصل خلاص. فمع اني خلصت حاجتي في المطبخ مع الغسالة، فخلاص كده كل حاجة بتخلص، واطلع من المطبخ من غير تعب، من غير شقة، من غير بقى الواحد بيبقى غرقان، الدنيا غرقانة. انا مش عايزة اقول لكم ان انا يعني ما اتبهدلتش، يعني البس مريالة المطبخ والكلام ده كله مش زي بقى الاول. ابقى الدنيا كلها عايمه ميه وكده. لا الغساله شالت كتير يا جماعه. كتر الف خيرك يا غساله يا حبيبتي، وحشتيني قوي. انا كده خلصت الفيديو، وبحب ابعت لها بوسه. انا بقول لها وحشتيني عشان خلاص كده خلصتي وانا طالعه وهسيبك. ماشي. هي كده غسلت الاطباق والكوبايات. بصوا بقى والله انا بفتح الدرج بمسك بالعافيه الكوبايه سخنه سخنه جدا، والله سخنه جدا مش متحمله امسكها. بصوا ايدي بعمل لكم كده مش قادره، يعني بصوا بنزلها بسرعه لاني فعلا الحاجه سخنه سخنه مولعه نار. لان هي التعقيم بتاعها بسم الله ما شاء الله تبارك الله جميل. وشفتوا المعالق، شفتوا المعالق وشفتوا الشوك يا جماعه، كل حاجه مرتبه. باخد بقى وبحط في المطبقيه بتاعتي وارص في العلاقه بتاعتي وخلاص كده خلص. شفشق الخلاطه اهو زي الفل واتغسل. الاطباق بتلمع زي ما انتوا شايفين، وكل ده نص مكعب صابون بس، ما تحطيش اكتر من كده، وانا اللي بقولك ما تحطيش اكتر من كده. ترمس الشاي اتغسل، وبسم الله ما شاء الله اطباق الصيني اهي زي ما انتم شايفين بتلمع. يا جماعة والله غير الغسيل التعقيم التعقيم. طبعا انتوا عارفين الامراض دلوقتي وكورونا مش سايبة حد، فكلنا بقينا شكاكين وبنخاف وبنشك في صوابع ايدينا. بصوا المغرفة يعني ما شاء الله بتبرق بتلمع، والله سخنة سخنة بجد. فانا عارفه ان الكل عنده غساله الاطباق، انا بتكلم للناس اللي ربنا لسه ما رزقهاش بيها. يا رب يرزقك من واسع فضله يلي ما جبتيش غساله الاطباق، وتجيبيها وتتهني بيها يا رب، وتفرحي بيها زي ما انا فرحت بيها. و... وربنا ان شاء الله يعوضنا كلنا خير ان شاء الله. انا ببوسها وبعمل لها باي باي وبعمل لكم باي باي، وشكرا شكرا ليكم.